السلام عليكم خوتي المغاربه، معكم مول اللعاب من جديد. السي زفزافي، بغيتي نعرف واحد الحاجه، واش انت ما لقيتي ما دير في شغلك ولا شنو؟ واش ما فهمتش. الله يخليك، الله يجازيك بخير، سير اخويا خلينا في حالنا، الله يجازيك بخير، سير اخويا، ما عندناش بلاصة كامثالك، ما عندناش بلاصة هنايا. انت باغي تنوض لنا الفتنة الشريف؟ واش بغيتي دير فيها ابو العريف ولا شنو؟ ما بغيتي، ما فهمتش انا من التناقضات من هادي لهادي لهادي لهادي. ياك طلبتي المطالب الاجتماعية والاقتصادية والثقافيه، ها هما الناس هبطوا عندك، اش بغيتي اكثر من هكا؟ ما خليتي المساجد، ما خليتي الائمه، ما خليتي الاجهزة، ما خليتي الولاة، ما خليتي العمال، ما خليتي الحكومة، ما خليتي الصيد البحري. وصلات بك عاوتاني تمشي للتجار الحرفيين. انت زعيم على هاد القبال، على هاد القبال كتبان لي انت مدعم، موجد خطط كتطبقهم، يعني كل مرة وكتطلع لنا بحاجة جديدة. يعني انت لقيتيها مسلكاك دابا هاد القضية دي، لقيتيها انت مسلكاك ياك؟ ها مسلكاك. هو حنا يا سيدي، حنا عاش الملك، وكنبغيو ملكنا، وكنبغيو الراية ديالنا، الراية الحبيبة، الراية الحمراء وفيها نجمه خضراء. واللي ما عنده نفس يدير نفس. وتحيا المملكة المغربية، وعاش الملك، الله الوطن الملك. السلام عليكم.